عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنقول ازاي الفراخ بتتبل، عشان في ناس كتير قوي بتسأل عن تتبيلة الفراخ. انا عندي تتبيلة الفراخ مكوناتها السبع بهارات اهم. طيب لو انت مش متوفرين عندك السبع بهارات، متوفر عندك منهم ايه؟ متوفر عندك كمون، بابريكا، توم باودر، زعتر، بصل باودر، بهارات، ورق لورا مطحون، فلفل اسود وملح. اظن دول بيبقوا موجودين في كل بيت. طب ايه كمان تاني هنحطه؟ عندي كمان بصله متقطعه وفلفل متقطع، عندي طماطم، وده معجون فلفل احمر، وده توم مهروس. عندي كان صلصه انا في الفريزر واخدت منها كوبايه. فدي اللي احنا كلهم هنتبل بيهم الفراخ. اول حاجه كلهم هنحطهم في الكبه على بعض وهنضربهم في الكبه كلهم على بعض. وهنحط البهارات. اضربيهم بقى في الكبه وارجع لكم لما دخلتوا نتبل بيهم الفراخ. دي اهي جهزناها، ضربناها في الكبه. هنبدا بقى ايه؟ الفراخ عندي مغسوله ونظيفه، هنبدا نتبل الفراخ. همسك الفرخه كده اهو حته من بره ومن جوه، تمام، وتحت الجلد كده. خلاص، يبقى انت ايه؟ بتتبلي كله. نمسك واحده كده كمان اهو تحت الجلد، تبلت اهو تحت الجلد. خلاص، ابدا اتبل من بره ومن جوه. دي وراك كبيره فانا قسمتها ايه نصين اهو. تبلنا اهو اهي، وهكذا بقيت الايه الفراخ كلها. انا خلاص كده تبلت الفراخ كلها وجهزتها، وبشيلها في الفريزر وبكيسها على الاساس ده. ما بشيلش فراخ في الفريزر من غير ما تكون متبله ومغسوله كويس قوي. التتبيله دي ممكن تنفع لرومي، ممكن تنفع لبط، ممكن تنفع لوز، براحتك بقى. هي التتبيله حلوه وجميله، ويبقى الف هنا.